امبارح كان حرفيا من اصعب ايام حياتي، كتير بكره انه انا انحطيت في موقف اني اخذ هيك قرار اني اسيب وطني وبلدي كصحفيه بهيك ظروف بس عشان سلامه اهلي. تلقيت عده اتصالات من ضباط في جيش الاحتلال الاسرائيلي قاموا بتهديدي لوقف التغطيه الصحفيه والاعلاميه في شمال القطاع ومغادره الشمال. طيب جثث كانوا على الارض، في سيارات مقصوفه، منازل، الشوارع مدمره كلها، لا يسمح للسيارات بالسير. احنا صحفيين بالاساس لكن اضطرينا انه نسلح السترة الصحفية ونسيب معداتنا وكاميراتنا في غزة ونطلع مع النازحين المدنيين عشان نقدر نتخطى الخطر اللي موجود في غزة. غزة خطيرة جدا يا جماعة، خطيرة جدا جدا، القصف في كل مكان وفي اي لحظة وفي كل وقت. سامي كيف الوضع؟ والله غزة وضعها صعب جدا، الناس اللي بتطلع هي ما بدها تطلع، لكن بالفعل القصف الاسرائيلي العنيف تدمير البيوت. I will stay from away from the north of the strip. Why? מדווח מה אומר דובר צהל. מה אומר דובר צהל? מקווה מאוד שאתם אומרים דברים טובים. הבנת אותי? מקווה מאוד שאתם אומרים דברים טובים וכל החמאס האלה צריכים לשחוט אותם. הבנת אותי? כי אם אתם לא תדווחו את האמת, אוי ואבוי לכם. الآن لمراسلنا أحمد روشة خلال مشاركته معنا على الهواء من أسدود، ما الذي كان يقوله لك أحمد؟